شلونكم شباب؟ معكم اترو. طلب صغير اريد منكم، اللي ما مشترك خليه يشترك ويفعل زر التنبيهات، واهم شيء اريد هدية منكم صغيرة انكم تخلون ال like، وخليكم مع المقطع. وقف الباب. انفور عنده وين تريد؟ شفته. هذا برضه كله يطفي يعني. خليني اهيل واجيك. امين هذا كله headshot، امين انتبه. عندك H؟ اوه تعال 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 تعال. هذا انا حزبالي. ايه هذا مو طبيعي هذا. امي حليب وحيد مؤخره. عندي في نوتة. لا ايش حيطخني؟ Thank you. عم يمي. تعال. عرفت. لا لا بالشارع بالشارع. شيل شيل شيل. مش شارع، واحد لاعب. دمي. سيارة؟ داس يعني على ال 120. هسيب وجه بوجه. بقي هم. أمي ناخذ الجبل. ما المشكلة. جيب السيارة إذا تقدر نصيها. أمي تعال. Grenade. ثواني خليني اجيب السيارة. اوه عم نشوف داسيا ملودة. Yep على شوفوا ثلاث سيارات مع داسيا. يمي عمي قدامي يعرف حافظ grenade. من ضربته؟ امين، شفت راسه؟ حتشوف راسه؟ ايه. لو لا. okay، هذه رادو، انا اقول ما اعرف عاد كار. اي نوع الدواء يراد له، فما اعرف. ما ميت والله، كان شوي باقي اقول لك يمين، هذا يقتل مو طبيعي. قعدت تكون 8، شو تريد اكو؟ هذاك واحد. وين؟ بيتنا الفوق، اترو house. يلا ابقى ثابت. فيو. عمي السيارة. عمي دير بالك لا تصير بنصهم، هذول مو طبيعيين. جبل، خذ الجبل امين، خذ اللي قصدي لهذا البيت، الجبل اكو ناس. هذا يومين ثلاثة ما عاد اقدر العب. دير بالك، هاي sniper tower يجوز امين DP. شوي خوف ال DP، هيك بوجه بوجه. sniper tower كان؟ ما اعرف وين كان. وقف لعبة، وقف لعبة، وقف. وقف اللعبة يمي، الماوس وقف. اوف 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 اوف. لا لا تفجز. بعيدة. هيدا الله عليك. خاف. عمي لا تروح بوحدك، ثواني. اوف. هسه بس امين نقعد في مكان جرانيتات. wow. درعك ايش قد؟ تمام، كل شيء تمام يعني. لا يعني عليه لا تاخذ خطورة امين، انا اقول. امين رباعية شنو رايك بيها؟ ما اكو رباعية خوش هنا يمي. واي امين شوف الرباعية ذاك. جنني. تتذكر هذوك اثنين؟ يمكن ما ادري هم كانوا ولا ما ادري. ضربونا؟ ثواني. شنو هالضرب؟ هم هذولا عبروا. جاهم زون. بالشباك امين. اجاهم zone. قتل نفسه قتل صديقه. يلا شباب، اتمنى عجبكم الفيديو. قبل لا تطلعوا من الفيديو اتمنى تخلون like، اذا ما تخلون like تشتركون بالقناة اذا ما مشتركين، ونشوفكم المقطع الجاي. تشاو. طبعا 18 قتله، اذا هذول اثنين ما قاتلين نفسهم كان يصيرون 20 قتله. GG. Wow.